كويساتي او كوينزاتي، كتبوا لي بالكومنتات. حبيت هدول الاثنين اكثر شي، كويساتي وكوينزاتي، فكتبوا لي بالكومنتات مين احلى. المهم رجعت لكم فيديو جديد مثل ما لكم شايفين بالعنوان. اليوم حنعمل مقلب في خالو. المقلب هو انه هو so guys انه نحن بنتغدى، فبعد الغداء بده شاي، ما بعرف ليه العادة سوزوكي ما علينا. فأنا بعمل له شاي وهو متعود إنه أنا أعمل له الشاي، إن شاء الله ما يكون عم بسمعنا الله. فهو متعود إنه أنا إنه أنا بعمل له شاي، ف لازم قررت أعمل فيه مقلب. Okay guys، فالمقلب هو حيكون في الشاي، هحط له ملح في الشاي، انتم متخيلين؟ وخالي guys اللي ما بيعرف انه خالي كتير عصبي وما بحب يمزح بهيك شغلات. Okay guys، فما بعرف. Okay guys، خلصنا اكل وهلا صارت الشاي. كتير متحمسة. الشاي يعني انه شاي طبيعية، okay بس حنضيف له ملح، حنضيف له ملح. It's okay guys. Okay guys، هلا انا جبت الملح، هذا هو الملح عشان تتاكدوا انه ملح. جبت لكم سكر. Okay so هذا هو السكر خشن، شلون بدي اوريكم اياه؟ المهم هذا هو السكر، I think مبين يعني خلص. والله انه انا ساعدة guys. وعنا هذا هو الملح. Okay guys، عم عشان ما علينا منه. المهم هذا هو الملح، صدعت له هي guys، له متخيلين؟ Okay I think هات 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 هات. ما بعرف شو حطيت. حنجيب ملعقة. Okay guys، حنحرك بهالطريقة guys، حندوق. Okay حرق مشان اذا ما فيها ملح نرجع نحط لها. كويس، ايش احكي؟ ايش احكي؟ ما طيبة، ما لها ملحة، بعترف لكم ما لها ملحة. حنملح هلا اكتر، بس هي ما طيبة يعني، صارت كيف اقول لكم ما بعرف. خلص هيك خلصنا، يلا خالي جاي. Guys هلا انا حروح ومرت خالي هي بتعرف المقلب، فهي حتصور لكم لان هي قاعدة. يلا لك جيت جيت. Okay فهي هي حتكون قاعدة فحتصور لكم. حنروح على الكاميرا الثانية. ايش بدك طبخة بس؟ لا بس لك شاي. يلا دوقة دوقة خالي كثير طيب، حطيت لك فيها نعناع. والله انت شويتك دايما طيبة. حسول الحلوة حسول. هات هات عسل خالي. عافية. هات خلاص خلاص روق. وسخني. نار ايه؟ ايه مش حاطة فيها؟ مالها حاطة فيه؟ ياي ياي مخلطة بين السكر والملح. والله طعمتها ملح. يا جيبي لي مي، جيبي لي مي. خالي ما فيها شيء. لك جيبي لي مي. لك خالي شلون ما فيها شيء؟ يا جيبي لي مي بسرعة بسرعة. يلا يلا يلا. ياي ياي مخربطة بالملح والشاي، بالملح والسكر. ابكي معي يا روحي. كويس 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 على المقلب. قال بده مي، فالمفروض انا هلا اعبي له مي، بس ما حنعبي له مي عادية يعني، حيصير المقلب نعبي له مي عادية. Okay ملح so قبل ما يجي. لك يا ريماس. يلا يلا خالي يلا. Okay جبت ملعقة كبيرة ما علينا. دب دب. يلا يلا خالي يلا روح على الكاميرا الثانية. يا كاتي مي هاتي. تفضل تفضل. قلت لك يا بنتي. مش عم تساوي انتي؟ لا لا لا، تعي لهون، تعي لهون، ايش عم تسوي؟ ما سويت شيء. لك مالحة مالحة. انت عم مش معك كورونا؟ دوقي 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 دوقي، تعال دوقي، تعال دوقي. شاي مالحة مثل وجهك والمي مالحة مثل وجهك. تعالي. لا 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 لا. أنا مقلب، أنا مقلب. لا شلون مقلب؟ ايش هالمقلب هاد؟ ايش هالمقلب هاد؟ ايش؟ اخر الزمان تسوي فينا مقالب هي طبعا. هيك عم تسوي فينا مقلب؟ حلو المقلب؟ لا ما حلو المقلب، لا تعيديها والله. لو ما عسل عم تبكي دقات لك قتلة قوية. خلتني ملح. انت خليتينا ملح. هاي مالحة، هاي مالحة، شيليهم شيليهم هون. عادي. يا الله، لو ما عسل، لو ما عسل ولا. ايش رايك في المقلب؟ تعيش تاكل غيره؟ والله أول مرة بصراحة ريماس بتسوي فيني مقلب. ومثل العادة بنزعج وبعصب، بس ما هي مشكلة، معلش الله كريم. اشتركوا ولا تنسوا تحطوا like ومتابعة. قربنا نصير 1000، صح خالي؟ مبروك مبروك، بس لا بقى تعيديها على المقلب. ان شاء الله. كتبي لي بالكومنتات مقالب كمان. Bye.